مو صبحنا خمس مسيل اللون يا ولا عمتنا حجي كريسماس إيف زيادة هنا سلام سلام تحاتاتي مولو معتنا يا ولا عمت صبحنا سرحينا مزيان شو قلت زين شو ما انت جفت عكاراتين حجي أبزي هنا توانينا زين ندور هيا زين ها خلت عكاريا أبزي هنا قبعينا حجي زا شو قلتنا كل جزء هم دي أمس قبركو أنا بربرة يتقبل كل جزء حجي زا بربرة أربعة مانكا أزيا أربعة مانكا بربرة أبزي هوكوه كتب فوساي حجي أنا زا زيت زي أخبري خلط عين الزيت اللي أنا يدبل كل جزء زي أنت حنتم حجي زي الله تمي حجي زيت هقبرني ده حرايت اسم ساز قبرني بوزك زيتي قبرني حجي خمسة عجيرنا عداوس نبلامش أشياء زي أخو كدناينا ده حرايت ولا عينا هاي كن قبرينا شو عند أصحابنا يا ممكنين حجي زا نايتم تموكن قبرينا زي ها بقى زا خلط عكبركم شو قلت مالك يا بربر حنت مانكا هنقبر لاينا زي ها خمسة عجيرنا نداوسا دحريو زيتس السيميا زي زيت اسم سلدين قبرلو دس أو مساب سلازلو زيت الدراينا نقرلو زي حجي نايتم تمايا زو دا عمت زي حجي ناي عبدن دي ناي كاتلي حجي نحنا قانا سلازلو دس أو مالو دبل علو سلازخاني كل عينت مبينا نسر ناي تصومن ناي سعرتني زي ها خان جاينا ها ترتد ناينا حجي زي ها هاي كنو معين عجب زي صعدا شغورتلاتنا كل جزء صعدا شغورتنا زقت عليها ما أخذ ركب كنا وصلنا عندها نقول واقع له خيني سوكي عندها نتصرف خيني جن كم سلازق إني تتصرف فبالا شو الناس لازق زي أنا ما أخذ بزن رخبه كنا وصلنا زي أخو مدرت حيني عبله أنا أخو مدرت تقبر زي أخو مدرت زي عيد تقبر الجزء أخو مدرت زي أخو خمسين خالص لازقنا قوم ولو خو مدرت عجب بأجرنا نتحنا ما تجزي في وسط الكومنتين أورد بيات حين الله حجي زين تشيكن كا زين يدقبر لهم معلتي زنا إجري يدقبر حجي نزخت قبره زق عليك إنديز ما بزحتو حانت قلنا مرعي زي خمس إن أنت شتتت لازم لنا إدنا وراءنا كشينا نقبر لنا كاون بيبر تندع غيرنا شعوه نوت أمانة تبدأ إذا حجي كله دريد لهم مخنياتو سنتن نعشت حواتي دك أي سلازقاتاتو بفلاي كاقول بتناي عدي قالوا دك قال عد كماني كم صرف وصل زقاتاتو كله قلت الله ما لين مهنيات بتقريني أصل زقوراني كريو ما أنت تني تدبس زي عب زي عدستنا زي عزلها زي بالونغا لك هم تني عدنا دمسل بالونغا كوميا حج علي في حريرة هم كل جزء الصرف مالتي حجة بس لا حجين مسحنا نقصنا نكله بحنسب نزاجي مالتي مالت عدي مالت كل سلازقنا لا تخمي جينا هم نقولون مراي مالتي محجي نزدور هنا ناي اجري انت هنقبرلينا ما يجيرو اللوخ دبزح ماي 75 ماي تجيرنا 25 كا اتشتو زخ نقبرينا بحصابي حجي علي خي قرب حصاني هي تحريك حاطوها لنا بوزع غزي حاطوا لنا سقاب شون ودو قدام تاني ما حجي زانا يدو هنا بربران شغورتن توها هيدنا لنا لو مزيتا حجي اسم هنقبرلاينا نزي انا يسأل سلازقنا سعدا شغورت هنقبرينا حجي زين كا نكتم تمو شوف نقبرينا زين شوفا زين لو حجي زين أورجانيكين كلتين بحنسب الشيطة أبقاسكو ها كل عدي دلو حجي زين معانو تكهر مالتش حجي شوفا هنقبرينا شوفا كم عامنا تكم نفوتو حجي زاهم يداري فينا يار زين هلا
أبدا ما يدور دي الجين فوتوني مزانايتم تمونا كوميدر عشوا كل صعدا شبرت ساتين الله لنا أجت مهد هد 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 كتب لنا أجزيا خمزي عيلا كمزي أخن قد فاينا كدينا نسبلتنا انتم وخنا تولى المالت إذا كمزي توها مستوها هذا كلنا تقدر حاسينا شو بكره سالفين بس محد كرسنا خنو تواينا عطرينا خن حات ولنا بوزق سقاب سعدا ما يوزق سنو عيب حرناني بحدي حاتينا يمكن كحرنا يسمكوني الجاب زي ما يدو عفو والله زي قلت عليه إذا كان زي غيرنا داوس مسدرنا مس بسلت ما يندار أنا ما يوعينا نبغون كل جزء ما يزفلين قبلنا ندحري تسلز ملس الجزء أهم زي علاوة سنين محجي إذا سلسنا تبط فينات لنا لازاني دربو أجيتن أجرهم وقولانينا أجبوزك جزء عيد ليوني زي أجرم مسأتنا المهنة تغطي في سلاد بس ممكن بتفتق كيف لنا ممكن قرب تراي كنا وعي كلنا ويجلس لك وصخور لا بحر مسكنين الجزء يا خم جاجرنا وهذا بيلنا لنا ممكن ناينا شغو بعلتنا يدوه ما يفوسي شو ما يلينا يعني من تكيكتنا دوه حفظ سبلت يا تكنتي الجزء إننا مدر هنا صدق متياتنا ها يامي متيان هلا تزيها بقى حجزي تودي الله زيها بالونغان قرسي زيها برسنا حجت أفافينا عينينا كله بحر كله عشان جيرنا ما عندهم قربنا هنا رافدين زيها حجنا قلوها زيها أنا حملي زيها قاعهم جبرينا حج خم زيها رسم بسولة الماذا شكرتي زيتهم جبر الله ينا زيها حمل نجا جدتا زيت غازي زيزانا يقولوها حجهم جبر الله ينا حج صبوت متياتنا الله ذا شكرتنا فميدارك نيكو الله جهات عدا شكرتنا خنو توينا حج خم جاجرنا دو كنا حج شوكا دليتنا رسكم نفوفوس أجيب حملي فروزن يفقبر زيا سفيناتشا حج حملنا هنو توينا زي فروزن سبيناش بطعم تبون حج فمتنا شلق شغلي أبعنا إذا شكرتنا صبت ما تعلق أي اختلاف لنا الله أجيب كوميدار دموتركم تتريد أجي حنصاب كدنا بينا مثل دقائق نطاني أجي شكرتنا تقاليات لنا الله نسا كوميدار أي كسب لنا الله قرص نسن عاجة كيف لنا سقاب زني هلا حاسيلي إحنا حاسبون لنا تدن سنتي وبايفوننا من ذنا وقتنا بلا لنا تجينا أجي حنطف من كدناينا سنسي
ሕጂ ፃዕዳ ሽጉርቲ ክንገብረላ ኢና ኣብዛ ቅልዋና ጠስሚ ክንገብረላ ኢና ኢጣልያን ሲዝን እዚኣ እዚኣ ገይረ ኣለኹ ካብዚኣ ከዓ ቁሩብ በርበረ ፀሊ ገይረ ኣለኹ እዚኣ ሕጂ እዚአን ክልቲአን ሓዊስኻ ከምዚኣ ጌርና ክንስንሰና ጥዕሙ ክተፅናልና ጨው ከዓ ከከም ድሌትና ናነ ክልተ ማንካ ክገብር እየ ዝፀረ እዩ እዚ ፅቡቅ ጨው ኢሎም ኣሎ እዚ ናይ ጥዕና ኣብ ካስኮ እዩ ዝርከብ እዚ ክነዳውሰን ከምዚኣ ጌርና ኣዝማሪኖ እዚኣ ክንገብረላ ኢና ሽዑ እዚ ከዓ ክንገብረሉ ኢና እዚ በርበረኒ ቀጠልያ ኦራንጅ ቀይሕ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ ምስኡ ከዓ ንመልክዑ ከዓ ፅቡቅ ክኾነሉ ሕጂ ክንከድና ኢና ን3 4 ሰከንድ ሓምልና ፅብቕቲ ፅብቕቲ መፅያ ኣላ ሕጂ ጉዕ ክነእትወላ ኢና ሕጂ ቁሩብ ክንከድና ኢና ቁሩብ ክትወሃሃድ ሕጂ ቅልዋናን ሓምልናን ተወዲአን ክነታ ኢና ስቶፍና ሰላም ሰላም ተኸታተልተይ ሞ ምግብና ተወዳዲኣ ክትፅብቕ ኮይና መፅያትልና ንሄለት ቡና በዝ ተቐሪቡ በዚ ከዓ ሕጂ ናይ ፀዓዱ ናይ ካቶሊክ ልደት ስለ ዝኾነ ባነቶ ነቐሪብና ኣለና ኩሉ ቀሪብና ኣለና ኣብ ናትና ከዓ ቅጫ ገለመለ ክንቀርብ ኢና ማለት እዩ ሽፈና ክንክደን ኢና ሕጂ ግን ናይ ፀዓዱ ስለ ዝኾነ ከም ናይ ፀዓዱ መሲልና ኣለና በቃ ብሓንሳብ ኮይና ንብላዕ ዝተባረኸ ተቐደሰ ግበረልና ንቐደም በሉ ክትጥዕም መዓልታ ኢልካ ትቆርጥም በቃ ከምዚኣ ጌርና ገገዛና ርሑሳዊ ዳም ትግበረልና ከምዚኣ ጌርና ንብላዕ ሕጂ ቡና ክንቀድሕ ኢና ቡን ከዓ ኩላ ብክስታይ ጌርና ኣለና ልክዕ ከም ናይ ዓድና ሕብሪ ክኾነልና ኢልና እሞ ክንጥዕማ ብሓንሳብ ኮይና ጥዕምቲ ቡን ካሬንቲ ዝኾነት ቡን እሞ ርሑስ ልደት ትግበረልና በቃ ብዘዘለናዮ ዕድመን ጥዕና ንፍጠረልና ናይ ሳብስክራይብ ትገብሩለይ ኩልኩም ይቀኒየለይ ሕጂ ከዓ ሳብስክራይብ ኣይተውሕዱ ላይክ ኮመንት ሼር እንዳገበርኩም ኣተባብዑኒ ኣብ ዘዘለናዮ ዕድመን ጥዕና ንፍጠረልና ቴንክ ዩ ሶ ማች ባይ